وانا مشتاق إله، وانا راعي المرجله. خلصت ايام بغيابه، خل يجي من كربله. وانا شيال العلم رد كفي انا اشم، ما شفت كل عمري واحد مثل ابو فاضل شهم. كله احساس ابو فاضل، كله احساس. وانا عباس ابو فاضل، وانا عباس. من يجي من حضرته يغسل يختب دمعته. جفن ما محتاج اني، خل يلفني برايته.